مرحبا، اليوم راح نسوي حلا بارد بأربع مكونات بس. نخلط المكونات كلها والقشطة، 3 ملاعق أو 2.5 كاكاو، وعلى النار. وهذا قوامها. مزيج الحليب والنسكافيه على مود أرطب البسكوت. هاي طبقة، وراح أخلي طبقة ثانية من البسكوت المرطب، طبقة من الكريمة، ونعيد نفس الخطوات إلى أن يخلص عندنا البسكوت وتخلص الكريمة. عندي ظرف كريم شانتيه، راح أحط له كوب حليب بارد وأخفق. هاي الكريمة مالتنا، أنا استعملت كيسين كريم شانتيه لأن طلعت شوية لينة. قسمتها قسمين، طبعا الكوب الحليب قسمتها قسمين، هذا قسم هذا قسم. خليت له شوية من الكريمة اللي عندي اللي بيها كاكاو. بسهمكم العافية.